السلام عليكم خوتي، مرحبا بكم. كي راكم دايرين؟ ça va شوية غاية؟ نتمنى ان شاء الله تكونوا كاع بخير وعلى خير. مرحبا بكم خوتي معنا، نشكركم على التواصل تاعكم وعلى الدعم تاعكم اللي راكم تدعموا فينا، بارك الله فيكم. كاع اللي راه يدير like ولا ما راهش يدير ولا راه يشوف ولا كاع، بارك الله فيكم. bon خوتي، الموضوع تاع اليوم ما يتعلقش بالفيزا، بصح يتعلق بالفيزا في نفس الوقت. خوتي، بزاف ناس نهار اللي حرق هذاك الاخ هذاك الصغير، نهار اللي حرق قالوا لي دير فيديو ويجيب لك نسبه مشاهده، والناس كاع راهي دايراته ومنا ومنا، دير فيديو باش تجيب نسبه المشاهده. قلت لهم باللي voilà، قلت لهم انا ما نجيبش نسبه المشاهدة في حاجة ماشي مليحه، parce que هذيك سموها تشهير وتحريض الناس على الحرقة. انا كنت ماشي كنت ما نقولكش انا كنت نوحي ولا، بصح كنت عارف باللي غادي نوصلوا للوقت اللي وصلوا له الناس اللي ماتوا، هذوك زوج مساكين اللي ماتوا البارح. كنت عارف باللي غادي كنا ندير هذاك الفيديو غادي يشوفوه ناس، غادي نزيد نحرقهم باش نحرضهم باش يستعملوا هذيك الطريقة. على هذه اللي ما درش فيديو. للاسف بعض الناس همتهم غير نسبه المشاهدة وداروا ذاك الفيديو وشرحوا كيفاش هذاك حرق وكيفاش طلع وكيفاش الاخر. الناس مساكين محروقين، يحوس غير يروح، يقول لك انا خير من اللي يروح في البوطي وال risquer ال risquer كيما هكا. وشفتوا النتيجة كيفاش كانت دايرة، كيفاش النتيجة كانت دايرة وكيفاش ماتوا خوتنا هذوك، ربي يرحمهم. خوتي، انا ما جيتش ندير فيديو على الناس لهذوك اللي ماتوا اللي ربي يرحمهم، parce que علاش بزاف ثاني تواصلوا بيا وقالوا لي دير ويجيب لك نسبه مشاهده وكاع، بصح انا ما بغيتش ندير على هذوك الناس، ما بغيتش ندير على هذوك الناس وندير فيديو غير باش نجيب نسبه المشاهده. لاخاطش علاش الناس راهي تموت بزاف خوتي، الناس راهي تموت بزاف، ماشي غير هذوك اللي ماتوا، ماشي غير هذوك اللي ماتوا البارح. اليوم خوتي ماتوا 10 تاع ناس قاسهم البحر في شلف، هادو ما كاش اللي يهدر عليهم خوتي، parce que علاش ما يجيبولهش نسبه مشاهده والناس راهي تشجع على الحرقة ماشي راهي تنهي، parce que علاش حاسبينها سهلة وحاسب باللي يروح يشوف فيديو في اليوتيوب باللي انا في 2 سوايع وصلت، واحد يقول انا في 3 سوايع وصلت. هذه تغلطت بزاف الناس خوتي، ما يجيش يهدر لك على الناس اللي راهم يموتوا كل يوم، يجوا يهضروا لك غير على الناس اللي وصلوا. وانا اتصلوا بيا ناس من اسبانيا ومن فرنسا وصلوا، قال لي مراد انا وصلت وبين ندير معاك فيديو وفي القناة تاعك وكل شيء. قلت له لا خويا، انا هذه ما تساعدنيش، هكا راني نشارك في حاجة اللي ممكن تضر الناس بزاف. parce que علاش غير اليوم خاوتي، اليوم في شلف 10 تاع ناس قاسهم البحر، من بينهم واحد هو والزوجة تاعه خاوتي، واحد هو والزوجة تاعه. والله العظيم لا خوتي مؤسف هاد الصوالح اللي رانا نشوفوهم، مؤسف. لازم ننهاو على هاد الصوالح خوتي، ماشي نشجعوا على هاد الصوالح. حذاري خوتي، ما يهمكمش. غادي نوجه رسالة للناس اللي راها غير في اليوتيوب وراه يقول لك انا المهم ندير نسبه مشاهده وكل شيء. خوتي ما تهمكش نسبه المشاهدة، اقسم بالله لا غادي كاع نتحاسبوا خوتي. والله حاجة ديرها انت تبان لك normal، تبان لك هذه حاجة عادية ديرها، بصح اقسم بالله غير غادي نتحاسبوا عليها. قادر هذوك زوج مساكين ربي يرحمهم تاع البارح شافوا فيديو طمعوا قالوا بلي ساهله وكيما وصل هذاك نوصل لهنا وكل شيء. على هذه خوتي لا قبل ما دير فيديو خمم مليح خوتي، اقسم بالله خمموا مليح خوتي. الناس راها تموت خوتي، الارواح تاع الناس راه معزاز، ماشي انت دير فيديو باش تدخل فيه 1000 مشاهده ولا 2000 مشاهده ويروح واحد مسكين هكا في الغلطة يروح يموت. parce que علاش راهم يموتوا خوتي في البحر ولا دروك هذه جديدة في الطيارة وكل شيء. على هذه تجنبوا خوتي هذا اللي كيسموه وما يهمكم نسبه المشاهدات. وخوتي نتوما ثاني ماذا بكم partagez خوتي باش الناس تنعل الشيطان. وانا ماني نكلاشي في حتى واحد خوتي، ماني نقصد حتى يوتيوبر، راهم باينين وراه اليوتيوب معمر بهم خوتي، وراه كل واحد راه يعرف خدمته وكل واحد راه عارف شراه يدير. ربي يهدينا خوتي، ربي يهدينا. وانا شوفوا je préfère ان نقعد معاها ندير في خطره، ندير في زوج، ندي ثلاثة، ندي اربعة، وندي فيزا تاعي ونروح بالقدر تاعي. ولا شوفوا كيما خاوتنا مساكين اللي ماتوا البارح ولا اللي قاسهم البحر اليوم، والله ما سهلة خوتي، اقسم بالله ما سهلة. واحد قبل ما يخمم باش يدير هاد صوالح يخمم في والديه، سواء اللي راه باغي يحرق ولا اللي راه غادي يتسبب في الناس اللي غادي تحرق. خمم في الوالدين تاع هذاك المسكين اللي غادي يروح يموت، والديه كي راهم صارين لهم دروك، ولا خمم من اللي غادي تروح تحرق والديك كي غادي يصرى لهم من بعد. انا ما بالي باللي خاوتي غادي تجي تقول كاين اللي يقول لك شيء، هاد الهضرة اللي راهي هضرنا فيها منا ومنا ومن. خوتي انا شفت بعينيا، اقسم بالله غير شفت بعينيا، كون ما شفتش بعينيا والله ما نهضر، والله ما تستاهل باش تريسكي بعمرك.